يا مساء الخير. درسنا لليوم، اوقفي ماما، اوقفي اوقفي ام العنانيس، اوقفي اوقفي. درسنا لليوم حنغسل المواعين، نعلم عنوص شلون تغسل المواعين. اول شي نجيب الزاهي، هاك مو هذني، مو تخربين تغسلين المواعين. تعال مرة نجيب شنو؟ زاهي، هذا زاهي. يلا وين نخليه؟ في الاسفنج هنا. يلا خلي خلي، تعال يمو. شلون تخلين زاهي؟ غير تتقربين ماما، شوفيني شلون اغسل المواعين. يلا لزمي لزمي لزمي، عافية. سدي سدي، ايه يلا سدي، لا سدي سدي، عافية. هذا نخليه هنا، نلزم الاسفنجة. يما عوف الزاهي، نلزم الاسفنجة والماعون. شو نسوي؟ يلا شو نسوي؟ نغسل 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 نظف. ها يلا هاك، يلا هاك، يلا غسلي، يلا غسلي الماعون. شلون انا اسوي؟ لا خلينا زاهي احنا بعد، خلينا اكثر من هاي الوقف شو نسوي بعد؟ هاك عوفي، يلا هاك، يلا رفيق. لا ماما لا، اوف حبايب، لازم هو انسان مو بسهوله يتعلم. ماما يلا bye bye، يلا bye. نغسل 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 نغسل، نقلب الماعون، نغسل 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 نغسل. يلا غسلي، يلا يلا، ايه يلا. البنات لازم يتعلمن يغسلن المواعين. يلا باعي، نغسل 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 نغسل. حلو، غسلنا اول ماعون، نخليه هنا. نجي على الخاشوقه. لا هاي مغسوله، هاي نظيفه، هاي نظيفه يمه. هاك هسه خاشوقه، هاي شو اسمها؟ خاشوقه. شو اسمها؟ خاشوقه. يلا تعال عوفي، ركزي، عوفي الزاهي، كلبت بالزاهي، الزاهي ما ينغسل هو يغسلنا. يلا تعالي باعي، نلزم الخاشوقه هيجي ونغسل نغسل نغسل نغسل. يلا غسلي، يلا غسلي، هاك هيك، عافية، شاطرة شاطرة، صح صح صح. هسه شو نسوي؟ نجي هذا الدرس فشل. شنو راح الفلتر؟ طلع خشمي وصار الفلتر عليك مو علي. بيمه راح الفلتر. يلا انتم متعلمين عليه، مرة فلتر ومرة يطير. تعال هسه شنو؟ هسه هالشكل. ها هسه خلصنا الدرس مال اول ماعون واول خاشوقه. اي اوف اوف امه امه اوف. ها اها بس خلينا نطفج وش يمه اوفي. هسه شنو؟ هسه انت تباعين على راح يظل بلا فلتر. يلا مو مشكله، يلا هسه انتم مو غربه، يلا مو مشكله. غسلنا الخاشوقه، نركز بالدرس ونعوف الزاهي. بس طيب يمه حبايبي نجيكم بعدين، نجي احنا تخرب الدنيا، خلينا نغسل. ها سويتي تروحين تخلين الزاهي بحلقك هالنوع. ها تفضلي، هاك هاك يلا. اي هاي عافيه، هاي اسفنجه وهذا زاهي. اريد توب التوب. رجع الفلتر. اهم شيء انا بالفلتر عندي اللي مخشمي كل شيء ما اريد. ها شنو وين هذا الزاهي؟ هاك هاك يلا. هسه نجي القلاص، كيفية غسل القلاص. انتبهي ماما على الدرس، انتبهي. ايه هم راح الفلتر، يلا مو مشكلة. باعي نغسل القلاص، نغسل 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 القلاص، لازم يتنظف زين. نغسل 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 نغسل. يلا باعي نغسل. بعدين وين نخليه؟ نخليه هنا. ليش؟ لان غسلناه. عندنا الطاسه، طاسه هاي شلون نغسل هالطاسه؟ ما نفس الشيء، ناخذ زاهي، ما شاء الله شو الزاهي هذا، ناخذ زاهي نغسل نغسل. لا عوف القوري، او مره نغسل الطاسه، اعلمك شويه شويه. خاشوقه، قلاص، ماعون، طاسه. okay اي اسه، اي okay اسه. باعي نلزم الاسه، نجلف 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 نجلف، نجي هنا نجلف زين نجلف زين نجلف زين. يما ركزي بالدرس. نجلف زين نجلف حتى تطلعين ام بيت نظيفه، تشوفين الماعون قام يبرق برق. مو يا من داحكي، مو وياك، يبرق برق. باعي وجهك تشوفيه بي. حبايبي اي واحد يريد يعلم اطفاله يجيبهم يمي زين. إيه شنو ماي مو حار، شنو انت دا تسوين؟ okay إيه حبايبي الوضع خرج عن السيطره الظاهر. تعال يلا تعال هسه وراها نرجع لكم، نخلص زين المواعين نرجع نعلمها شلون تغسل الطاوه. ايه يلا هسه فوفا شو نسوي؟ نبدي نجي وين؟ على الخواشيق، خواشيق الصغار. باع اوف. نلزم الخاشوقه هاي الصغيره، شو نسوي لها؟ نجلف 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 نجلف. راح الفلتر. يلا يلا مو مشكله. نجلف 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 الخاشوقه الصغيره، شو نسوي؟ نخليها هنا. اي هسه شو نسوي؟ شو نغسل؟ هسه نتعلم شلون ننظف الفنجان من القهوه. هسه نغسل الفنجان هذا فنجان، شو اسمه؟ فنجان. قولي فنجان، مو تيتي، فنجان. قولي فنجان، قولي فنجان. يلا المهم نجلف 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 نجلف. يلا نجلف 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 نجلف، نخليه هنا. تعلمنا خاشوقه وكوب وماعون وطاسه وماعون صغير وفنجان. هسه نجي شنو بقى؟ يما ركزي، عوفي عوفي الزاهي باعي رفيف. هسه شنو نجي على كاسه صغيره. هات يلا تعالي غسليها، تعالي يلا غسليها، غسليها شكل مثلي. يلا هات. ايه يلا عافيه اول دار. ايه عافيه عافيه شاطره. لا هاي النقرز ما احبها انا، ما عندي نقرز. لا لا هاي مال النقرز ما عندي، انا عندي تنظيف، انا عندي شغل. البنيه شلون تبين حلوه؟ من تنظف. لزمي تعالي اعلمك، لا تسوي لي هاي الحركات، هاي ما يمشن عندي. هاي باي بس نجي لازم نعلمها. هاي مبينه عبالها دلال وهاي ماكو دلال. اوف اوف يمه حبايب، بعدين نجيكم بعدين. الدرس خرب بالكبر، تقتلني هاي تقتلني. ارجع وياكم بالدرس، ما عليكم بيها، هي مركزه، هي مركزه. شو اسوي العد وانا خليها تروح تقتل اختها. ايه نرجع وياكم بالدرس. رفيف نلزم الفنجان هالشكل، نغسله غسله زينه. هذا الزاهي الحلو مال كرمل، ريحته تخبل تجنن، ينظف خوش تنظيف. نلزم ماعون الفنجان، okay؟ وين تركزي وياي؟ وصلنا للماعون. نلزم ماعون الفنجان، نجلف خوش جلفه، نجلف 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 نجلف. هذا شو اسمه؟ ماعون. قولي ماعون، قولي ماعون. اوف حبايبي روح ذب لنا الزاهي النوم. لا لا مو نخرب ماما، مو احنا نعمر، دا نعمر هسه حاليا احنا دا نعمر. اقعدي امي اقعدي حبايبي. نجلف نجلف ورا ما اوف. وين وصلنا؟ دخت وصلنا للمواعين مال الفناجين حتى تشوفون ايش دا اسوي بيه. نجي نلزم الماعون الاخير اللي احنا شربنا بيهن، نجلف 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 نجلف. مركزه وياي نوصي الخاشوقه. مرات اكو خواشيق شي يحتاج لها سيم ومواعين سيم، ليش؟ حتى تتلمع الخاشوقه. okay okay وياي وياي، قولي قولي وياي. اي وياي وياي، هي مركزه مركزه، بس هي تحب تنبش بالغراض. نتاكد خصوصا اذا خاشوقه مال بيض مال هاي، نتاكد كلش نطفت، لان هذا لا تخافون كرمل يودي اي ريحه بيض وزفاره بالمواعين، كلش قوي يعني. نظافه نظافه. اي بعدين نجي نجلف نجلف الخواشي. قلتي وياي مركزه؟ ها؟ هاي خاشوقه نغسلها مركزه لو ما مركزه؟ عافيه شاطره مركزه، هي مركزه مركزه. باعي نجلف نجلف، لازم نجلف بسرعه، ليش؟ حتى لا تقعد اختك. اي جلفنا كل الاشياء اللي هنا. نجي نتعلم شلون ننظفهن من الزاهي. ما شاء الله شرن وعشر راح ينظفهن. اي زين هسه هنا خلصنا كل شيء، ندخل على كيفه. هاي الطاوه اكو ماعون هنا، اوف اكو ماعون، اكو. صلي على النبي لا تخربي، صلي على النبي. راح نبلش بشلون المواعين نشطفهن. اوف هاي نخليهن وين؟ نخليهن الجدوره، ما عندنا، لا عندنا قبغات. نجي نلزم يما باع علي رفيف. نجي نلزم مرحلة شلون نغسل التختة، غسلة نظيفة، الحوافي. okay مركزة لو ما مركزة انتي؟ ايه ايه مركزة حبايبي. حاليا هسه راح نبدي مرحلة الشطف، انتظرونا لحظة، انتظرونا لحظة لحظة. رفيف هسه راح نجي مرحلة شنو؟ مرحلة نشطف المواعين. okay؟ okay هسه باعي، تعال تعال قربي، تعال بس قربي قربي قربي. قربي. okay هسه نجي مرحلة نشطف المواعين. هنا نفتح السلة. ايه شو نسوي؟ نلزم الماعون اللي غسل، راح الفلتر. يلا نلزم الماعون اللي غسلناه هالشكل. شو نسوي باعي؟ ونغسل نغسل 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 نغسل. ها؟ لا، شنو ما تريد تتعلمين؟ مو كيفك، غصبا عنك. نلزم الفنجان، نشوفه شلون صار يلمع. باعي، صار يلمع الفنجان، نشوفه كلش نظيف، ونتعلم الاشياء اللي بيها بيض شو نسوي؟ نشتمها. okay، حفظت حفظت يا حفظت. ورد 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 ورد، طلع الجلد. عافية. نلزم الماعون. لا، غسلي الماعون، غسلي الماعون، يلا غسلي، غسلي الماعون، غسلي، يلا يلا، غسلي بالمي، يلا، ايه، يلا، عافية، يلا جلفيه، عافية، جلفيه، جلفيه، مو تكسريه، جلفيه، مو تكسريه. اوف، حطيت على يما، ركزي على الدرس، هذا الدرس تتندمين بعدين عليه. مو ياهو اللي يجي يعلمك غسل المواعين، اساس مخترعين الذرة. نعم، انت هم تعالي، يلا تعلمي. والله دي كافي، ايش تعلميها؟ ايش تعلميها؟ صدق كذب. المهم تفيدها، هم تفيدها، حلوة النظافه، الاثنين حلو تغسل المواعين وهيك. يعني صراحة نجلف الطاسه، شلون نجلفه؟ عافيه، هالشكل. يلا لزمي لي المي، عافيه، اي، لزمي المي، شاطره. لا، نوصل نجلف مي، مو نخرب الدنيا. يلا، لا ماما، هدر مي هو حرام. يلا هسه هنا نخليه. حلو حلو، تعلمنا، وشكرا لكم لان سمعتونا. لا، راح الفلتر. يلا، شكرا لكم سمعتونا لهذا الدرس. راح الفلتر، راح.